أحرز فريق كرة القدم الأول بالنادي الأهلي لقب بطولة السوبر المصري بفوزه على نادي الزمالك بهدفين دون رد، وذلك في المباراة التي أقيمت بينهما على استاد هزاع بن زايد بالعاصمة الإماراتية أبو ظبي. أحرز هدفي الأهلي كل من برونو سافيو وكريم فؤاد ليرفع النادي الأهلي رصيده من الألقاب في بطولة السوبر إلى 12 لقباً.